السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواننا الزباين في كل مكان، أينما وجدتم داخل ولاية قسنطينة أو خارج ولاية قسنطينة، في كل المناطق المحيطة بنا، الناس اللي زارونا، الناس اللي ناويين يزورونا، نقول لهم مرحبا بكم معنا في هذا ال live هذا، وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة، وان شاء الله نتمناو اللي غايب ربي يجيبه على خير، واللي مريض نتمناو له الشفاء العاجل، ونتمناو ان شاء الله اننا نكونوا دائما كي نطلعوا عليكم هكا تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا ان شاء الله في ظروف جد حسنه. المهم راح نديروا لكم هذا ال live هذا الخفيف هذا. دائما احنا ساعات نبروفيتيو من وقت الغداء اللي يروحوا فيه الخدامة يتغداو، باه نديروا لكم live خفيف. المهم ال live هذا بربي ان شاء الله رايحين نحكيو معكم فيه، ورايحين نعتوا لكم حوايج هكذا جدد على السريع، وكذلك ثاني رايحين نخبركم يعني بعض المعلومات هكذا اللي رايحين نوروكم بها. المهم حنا عندنا دركا راح نتسمى دائما نقولوا les clients تاعنا باللي رانا مش معناها كي ما نديروش live ولا حاجة، يعني معناها الجديد راهو ما كانش. حنا راهي الضغط تاع العمل والضغط تاع الخدمة، يعني كيما راكم تجيو لعندنا وتشاهدوا يعني وتشوفوا، راهو الضغط هذاك ساعات يخلينا يعني ما عندناش الوقت باه نديروا live. ساعات نخلصوا غلبانين، نخلصوا عيانين حنا الخدامة تاعنا، نضطروا تسمى باه من يعني نحطوا الجديد في المحل، ولكن تتعذر علينا باه نديروا live لضيق الوقت ونقص في الوقت يعني كبير بزاف يخلينا ما نديروش. المهم هذا ال live هذا راح نعتو لكم فيه حوايج هكذا اللي دخلوا جدد، وراح نعتو لكم حوايج اللي قاعدين يمشيو والناس قاعدة تسقسي عليهم في la page في ال privé، بعثوا لنا les photos يقول لك هذا مازال، هذا عندكم فيه la taille هذه، عندكم كذا. حنا بربي ان شاء الله رايحين نعتو لكم des articles اللي راهم مازالوا والناس قاعدة تسقسي عليهم، واللي راهم قاعدين يمشيو كل يوم. وحنا بطبيعة الحال رانا كي يخلصوا دائما رانا نشارجيو منهم، كي يعودوا مازالوا وكي يعودوا ما بقاوش رانا نحطوا في بلاصتهم حوايج جدد. المهم الحاجة الثانية اللي رايحين نهضروا فيها قبل ما نبداو، حنا بربي ان شاء الله لهنا في المحل رانا عندنا يعني عندنا des articles بزاف سواء الذكورة ولا البنات، وعندنا الاسعار ثاني راهي مختلفة. يعني حنا بربي ان شاء الله البضاعة هذه تاع العيد اللي رانا حطيناها درك عندنا تقريبا بالك رانا في 12 يوم ولا ممكن قريب ل 15 يوم، رانا يعني شوف عندنا من قل من 95,000، يعني عندنا ب 85، عندنا ب 75، عندنا ب 100، عندنا 110، 115، 145. يعني حنا عندنا من 75,000 ولا ممكن اقل، وعندنا اللي يعيد بال prix هذا ب 75 تعيد، ب 85 تعيد، ب 95 تعيد، ب 100 تعيد، ب 110,000 تعيد، 120 تعيد، و140 تعيد، 150 تعيد، ممكن تسمى. وعندنا الاسعار اللي فوق هذه الاسعار هذه، وين تحط روحك تلقى روحك تسمى. الشيء اللي تفتش عليه تلقاه، تفتش على les prix هادو تلقاه، تفتش على les prix اللي اكثر من هكا تلقى. رانا موفرين للناس كامل، كل واحد واش يحب يدي. اليوم بربي ان شاء الله رانا رايحين نعتو لكم. بعض ال يعني les articles وب des prix مختلفين وقاعدين يمشيو، يعني الناس راهي قاعدة تشري فيهم، والناس راهي ممكن تدور في des magasins خلاف. الناس راهي قبل ما تجي لعندنا لهنا ممكن راهي احرار، راهم يدوروا، كاين plusieurs magasins لهنا في قسنطينه وخارج قسنطينه، ويشوفوا في الاسعار ويشوفوا في السلع وقاعدين يقارنوا. حنا الحمد لله راح نعطيو لكم des articles اللي راهم قاعدين يمشيو ورانا حطيناهم déjà في la page والناس قاعدة تسقسي عليهم. المهم رايحين نبداو. هز لي تشوف، هز لي تشوف. شوف، رايحين نبداو لكم الساعة بال salopette هذا اللي رانا حطيناه عنده مده، هذا اللي راهو فيه المقاسات تاعو راهي تبدا من 8 سنين وتوصل حتى ل 14 وممكن اكثر من 14 سنه. رانا حطيناه، هزوا تشوف باهي. شوفوه، هذا ثاني هذا من les articles اللي راهم قاعدين يمشيو ورانا كل يوم قاعدين نشارجيو منه، رانا قاعدين نشارجيو منه. السعر تاعو راهو يدير 145,000، رانا حطيناه في la page يدير 145,000. عندنا هادو ثاني تاع الالادان، هادو اللي راهم الناس دائما يبعثوا لنا عليهم في la page في ال privé ويسقسيو الا كان مازالوا ولا خلصوا. حنا نطمنوهم نقولوا لهم باللي راهم مازالوا. هاي الصور تاعهم كيف يجيو، هاكم تشوفوا فيهم كيفاه، ورانا عندنا فيهم جميع المقاسات اللي حطيناها في la page وراهي متوفره، وراه يدير 65,000. هاكم تشوفوا فيه مع حتى l'accessoire تاعو هذه اللي تجي في الرقبة يدير 65,000. هادو ثاني مازالوا يديروا 65,000. هادو راهم يجيو le genre تاع pantacourt الادان ب 65,000 ثاني. هادو من الشيء اللي قاعدين يسقسيو عليه الناس بزاف، واني قاعد نجاوب، ونتمنى انه الناس تتفرج ال live، واللي ما لحقش على ال live يتفرجوا ويسمع لي مليح باه راني قاعد نجاوب على الاسئلة اللي قاعدين يطرحوا عليهم يطرحوا فيه. كاين ثاني هذا ال salopette اللي حطيناه درك عنده يومين يدير 145,000، وراه فيه من 3 حتى 7 سنين. وراه كاين عندنا البونطالون هذا تاع الدكوره، راهو فيه المقاسات الكبيره، راهو فيه تقريبا من 10 حتى ل 14 سنه، يعني مقاسات بكل كبيره. راهو فيه la couleur هذه في ال gris، كاين في ال noir، كاين في ال vert، وكاين فيه trois couleurs. هذا ثاني راهو مليح، راهو يعني المقاسات الكبيره، اللي يحب يزيد معاه pull ولا يزيد معاه حاجة اللي تخرج معاه من فوق، وراهو genre تاع combat. هذا ثاني راهو مليح تاع الدكور. المهم حطينا لكم هادو les vestes تاع ال jean و les ensembles تاع الجين، حطينا لكم الموديل هذا وراهم قاعدين يمشيو، قاعدين يديو فيهم الناس، وراهم قاعدين يعني وراهم يعني الاغلبية تاع الناس اللي يدخلوا لهنا بكل راهم يعجبوهم، وكاين بزاف اللي داو منهم. هادو راهم يديروا من عامين حتى ل 10 سنين. هذه تجي chemise وحدها راهم يديروا 240,000. كاين هذا الموديل هذا رايع بالبزاف، هذا فيه deux couleurs، كاين la couleur هذه اللي تجي la couleur تاع الجين، وكاين la couleur هذه اللي تجي شغل في ال noir. هذا يدير 295,000 ثاني. كاين فيه المقاسات الصغيرة والمقاسات الكبيره، راهو يوصل من 6 حتى ل 12 سنه، من 6 حتى ل 12 سنه. هاكم تشوفوا فيه، هذا راهو ثاني قاعدين يديو فيه للعيد. كاين ناس تقول لك العيد راهو يجي شوية فيه البرد، قاعدين يديو فيه. كاين l'ensemble هذا 8 12 سنه. ها هو l'ensemble يجي به بالسروال تاعو، راهو من 8 حتى ل 12 سنه. ها السروال تاعو كيفاه يجي، الجين تاعو راهو من ال qualité المليح وراهو fort بالبزاف. الناس بزاف راهم قاعدين يجيو لهنا ويديو فيه، وكاين اللي يعجبهم وقاعدين يقولوا نوليو باين نزيدو نديوه. حنا نقولوا لهم باللي الكمية راهي كاينه بربي ان شاء الله، و même اللي ما جاش وناوي يجي بربي ان شاء الله كي يجي راهو يلحق عليه. ها l'arrière تاعو كيفاه يجي تاع la veste، وراهو حاجة مليحة وحاجه de luxe وحاجه يغير بها الواحد نهار العيد. السعر تاعو راهو يدير 395,000. عندنا رد شوف هذا، عندنا l'ensemble هذا ثاني رانا حطيناه في الصفحة ثاني الثانيه. وبالمناسبة راني نقول للناس عبر هذا ال live هذا، نقول لهم رانا قاعدين نحطوا في صور في الصفحة تاعنا الثانية اللي هي حيدر كيدز توب. يعني الناس كي يحبوا يديروا اطلالة على الصفحة تاع حيدر كيدز يزيدوا يديروا اطلالة على الصفحة تاع حيدر كيدز توب، وراه كاين الرابط. اللي ما يشوفش الرابط يقرا برك، كاين بعض les commentaires تاع الزباين تاعنا اللي راهم متبعينا راهم حاطين الرابط تاع الصفحة تاعنا، وبربي ان شاء الله راك تلقى روحك طول في حيدر كيدز توب. كاين هذا l'ensemble هذا اللي يجي على هذا الشكل هذا، ها le haut تاعو كيفاه يجي، ومعاه الجيب تاع الجين. ها هو les couleurs تاعو، ها من لهنا كاين في le rouge، كاين في هذا ال saumon هذا، كاين في ال rose، وراه حاجة مليحة وحاجه fort ومختلفة على الشيء اللي رانا نجيبو فيه. هز المقاسات تاعو راهي من عامين حتى ل5 سنين. السعر تاعو راهو يدير 395. صدقوني هاد les prix اللي قاعدين نمدو لكم فيهم راهم des prix مدروسين، يعني des prix. راهم تقريبا راهم في سعر التكلفه، يعني موش حتى فيهم يعني حاجة يعني de حاجة خارقة للعادة ولا يعني حاجة يعني زايده، ولا هاد les prix راهم des prix normal، des prix عادي جدا. عندنا ثاني هذا الموديل هذا اللي راهو دخل اليوم برك، هذا اليوم وين حطيناه في المحل. pièces. هاو يجي 3 pièces، هاو الجيب تاعو كيف يجي، هاي le haut تاعو يجي فيه 2 pièces، كاين ال body هذا وكاين la veste تاع الجين هذه اللي تجي بالطريقة هذه. les couleurs راهو فيه الروج، فيه ال vieux rose، وفيه هذا المطارد. هذا المقاسات تاعو راهو فيه من عامين حتى ل5 سنين، وراهو حاجة top. انا نشوف فيها لهنا راهي حاجة top، la qualité راهي c'est la qualité، راهي ال qualité تاع الجين راهي من ال premier choix، والشكل تاعو راهو يعني انيق لدرجة كبيره. يعني هذا راهي نهار العيد الطفلة راهي تخرج بربي ان شاء الله تحفه. هذا راهو يدير 395 الف ثاني من عامين ل5 سنين، وراهو مليح، يعني اللي يعجبو بربي ان شاء الله كي يجي لهنا راهو راح الكمية راهي بربي ان شاء الله كاينه. وهذا الشيء اللي راني نعت فيه راهو موجود هنا وموجود في المدينة الجديده. كاينه هذه ثاني la robe اللي جاية deux pièces à carreaux بال veste تاع الجين هذا، هاكم تشوفوا في الشكل تاعها، فيها deux couleurs، كاينه في ال rose، كاينه في ال rose وكاينه في ال noir et blanc. noir et blanc، la carreaux تاعها يجي في ال noir et blanc. نعت لهم تشوف la carreaux، la veste راهي تقعد لا يتغير الا الشكل هذا. ها. وهاي من هاي من اللورا كيفاه تجي، وهاي تجي الشكل تاعها هكذا. راهي حاجة ثاني بربي ان شاء الله راهي مليحه، ورانا حطيناها قبيل برك قبل الغداء، راهي الناس كي يدخلوا الطول يشوفوها راهي عجبتهم بالبزاف. السومه تاعها راهي دير 360 الف، راهي من عامين ل5 سنين. وكاين الشكل هذا اللي تبدل فيه la robe من داخل، يجي في الشكل هذا، وعندها toujours la veste تاع الجين، تجي الشكل تاعها يتغير من هنا. هادو هاكم تشوفوا فيها حاجة top من لورا، هاي كيفاه تجي، حاجة راهي top بربي ان شاء الله تاع عيد تاع يعني حاجة تحفه، كي تلبسها الطفلة راهي تخرج عليها très très bien. كاينه ال deuxième couleur تاعها، اجبدها لهم تشوف هذيك اللي في ال vert هادي، هاو الشكل تاعها كيفاه يجي، تجي شغل الريش تاعها هذاك في ال vert، le fond toujours يقعد في ال blanc، وعندها la veste تاعها هذه راهي ثاني نزيد ناكد راهي من عامين ل5 سنين، راهي دير 360 الف. هذه راهي موجودة الا لهنا في المحل تاع la rue de France، هذه تلقاوها même في la nouvelle ville، بصح هذه راكم تلقاوها في المحل تاع la rue de France. راح نزيد نعت لكم هذه ثاني اللي راهي جديده، هذه راهي بها بهذا robe foulard و هذا نهضر على هذا البوليرو هذا تاعها اللي يجي هك بالنوع هذا. حطوا تشوفوا فوقها، حط فوقها برك هكذا، تجي deux pièces. هاي كيفاه يجي الشكل تاعها، ها الشكل تاع les manches تاعها، الشكل تاع les manches تاعها يجيو trois quarts. الواحد البوليرو تاعها هذا يجي من النوع الخفيف، يعني اللي تلبس نهار العيد يجي خفيف، وهي راهي تجي من النوع اللي tissu تاعها فرفوري هكذا مليح، حاجة مليحه. فيها deux couleurs، كاينه la couleur هذه اللي رانا نعتو لكم فيها، وكاينه la couleur deuxième، ها هي منها من لورا، هاي la couleur تاعها. المقاسات تاعها راهي فيها من 6 حتى ل9، يعني 6 7 8 9. بارطاجيو لنا بارك الله فيكم هذا ال live هذا. وراني درك في الاخر تسمى راح نزيد نعطيكم واحد المعلومات على البضاعة برك، بقاو معنا. كاين ثاني راح نعت لكم هذا الموديل هذا، هذا الموديل اللي رانا جبنا فيه من الايامات اللي فاتوا، جبنا المقاسات الاولى اللي راهي بدات من عامين حتى ل5 سنين ومشات، راهي فيها trois couleurs. كاين la couleur هذه في ال vieux rose، ها الجيب تاعها، روح نعت لي تشوف الجيب تاعها، خليها هذيك الساعة نعت لي تشوف هذه. فيها المقاسات الكبيره. ها هذه اليوم لحقتنا المقاسات الكبيره. حنا المهم اللي جاو عندنا المحل من قبل راهم لقاو من عامين ل5، يجي فيها trois pièces، عندها ال bustier تاعها هذا، حل تشوف باه يشوفوه. ها يجي ال bustier تاعها بالشكل هذا، ومن بعد عندها le haut تاعها اللي فوق ال bustier يجي بالشكل هذا يتقفل بال ceinture، وكاين الجيب هاو كيفاه يجي هكذا. فيها trois couleurs، كاين la couleur هذه ال vieux rose، كاينه la couleur ال vert اللي هي هذه هاي ال vert، وعندنا la couleur في المطارد اي دوك تشوفوها في المقاسات الكبيرة. دركا حاليا راهي لحقت المقاس الكبير، المقاس الكبير تاعها اللي راهو يبدا من 6 سنين، من 7 سنين حتى ل10 سنين. ها. هاي المقاسات الصغيرة رانا بعناها ب 420، والمقاسات الكبيرة راهي ب 440، وراهي حاجة تحفه. وراني قاعد ناكد، احنا رانا قاعدين نمدوا في الاسعار، سواء تاع البضاعة اللي تجي الاسعار تاعها هكا، وراهي بضاعة باسعارها، يعني ماهيش اسعار زايدة ولا اسعار مضخمه، ولا راهي اسعار تاع كل حاجة وسعرها، يعني وين تحط روحك تلقى روحك. كاين عندنا الاسعار اللي طايحة، وعندنا الاسعار اللي ما نقولوش حنا طالعه، وانما نقولوا الاسعار اللي تخص الاشكال اللي من النوع هذا اللي يجيو هكا. وهذا راهو الناس اللي تفتش على المقاسات الكبيره، راهو يبدا من 7 سنين حتى ل10 سنين. وفيه les couleurs، ال vert، فيه l'orange، هذا ال saumon هذا، وفيه la couleur ال vert rose هذه هكذا. كاين ثاني الموديل هذا، هذا ثاني اللي فيه من 5 حتى ل8 سنين. هذا ثاني اللي راهو مشى، هاو كيف يجي الجيب تاعو، هاي اللي تاعو كيفاه تجي من فوق، وفيها فيها les tailles من 5 ل 8، وفيها les couleurs، كاين في الروج وكاين في ال vert، هاي ال vert تاعو، وهاي المطار تاعو. toujours الجيب تاعو راهو يجي noir، كاين اللي يجي skaï هكذا. هاو كيف يجي، روح كملي الجيب باه يبان لهم. هاو الجيب، دوك ينعتو لكم كيف يجي. ها هزو تشوف هكا باه يشوفوه. هاو الجيب كيف يجي في النهاية تاعو عنده نفس الشكل تاع liquette اللي هي هذه، هاي منا تسمى باه تخرج تتكاسى معاه، وعنده la doublure تاعو. هادو بربي ان شاء الله راني قاعد نعت لكم في الشيء اللي قاعد يمشي، والشيء اللي قاعدين يجيو يفتشوا على les tailles تاعو، يجيو يفتشوا على les modèles تاعو. راه نعت لكم ثاني les liquettes هادو كامل اللي قاعدين يبعثوا في la page ويسقسيو على les tailles، نقولوا لهم باللي les tailles راهم كاينين. يعني هادو تاع 195 الف كاينه من 6 حتى ل 9 سنوات، كاينه هذه من 6 حتى ل 12 سنه، هذا الموديل هذا، والالوان راهم فيهم. هذه ثاني الالوان راهم فيها. هذه ثاني راهي من 6 حتى ل 12 سنه، دير 195 الف. هادو بكل راهم ماشيين، بكل راهم قاعدين يديو فيهم وقاعدين يخاويو معاهم، تسمى يماريو معاهم des pantalons تاع ال jean، bien des jeans ولا des fuseaux، كل واحد واش يحب. كاينه هذه ثاني راهي من 6 حتى ل 12 سنه، فيها الالوان ها من لهنا ما شاء الله، اللي يحب les couleurs foncées ولا اللي يحب les couleurs claires. كاينه هذه ثاني من 6 حتى ل 12 سنه، كاينه هذه ثاني من 6 حتى ل 12 سنه، كاينه هذه حتى راهي فيها حتى هذه فيها حتى ل 14 سنه، كاين هذه ثاني فيها من 10 حتى ل 14 سنه، هادو يديروا 195. هذه اللي دخلت اليوم جديده، هذه ثاني راهي فيها المقاسات تاعها راهي من 10 حتى ل 13 سنه. les manches تجي manches ف le lin الرطب هذاك المليح. les couleurs راهم فيها ال rose، فيها ال vert، فيها le rose pâle، فيها 3 ولا 4 couleurs. هذه ثاني مليحه. كاينه النوعية هذه ثاني دخلت اليوم، هذه راهي من 6 حتى ل 14 سنه، وفيها الالوان، ها من الالوان تاعها، كاين في ال rose، كاين في ال vert، كاين في المطارد، وكاين في هاد la couleur هذه ال brique. هذه راهي دير 145 الف. هذه ثاني راك هذه اللي تعجبو راهو style classique، يجي معاه بونطالون ولا يجي معاه حاجة هكا، تجي راهي مليحة بربي ان شاء الله. تخرج deux pièces، تخرج ensemble. اولا يخرج moins cher l'ensemble، ثاني حاجة راهو يخرج le style تاعو متغير شوية على les ensembles اللي شهدناه من قبل. كاين ثاني الموديل هذا تاع 230 الف اللي رانا قاعدين نشارجيو منه يوميا، يعني وهذا نزيد نقول باللي ممكن بالك الكمية اللي لحقناها المحل مؤخرا راهي اخر كميه. هذا اللي راهو يدير 230 الف، وفيه المقاسات فيه 6 7 8 9، وفيه هو normalement كان فيه ثلاث الوان، كان فيه la couleur هذه ال saumon، وكان فيه la couleur هذه ال blanc cassé، وكان فيه la couleur rose. ممكن la couleur rose راهي خلصت. يجي البونطالون تاعهم هكا، كاين اللي في ال saumon، كاين اللي يجي في ال blanc cassé. هذا ثاني راهو حاجة مليحه، والسعر ثاني تاعو راهو مليح بالبزاف. هذا راني قلت ممكن الكمية اللي لحقت دركا المحل راهي تعتبر اخر كميه، اللي يعود intéressé يعني ما يطولش، لانه حنايا مؤخرا دركا راهو والحمد لله راهو عندنا زباين يجيو من كل بلاصة وقاعدين يشريو، والناس بكل راهي عندها درك الثقافة تاع تشري اللبسه تاع العيد قبل العيد وقبل رمضان. وعندهم الحق، لانه من بعد راهو يولي le choix ما كانش، يولي la couleur ما كانش، تولي la taille ما كانش، الناس راهي قاعدة ت profiter وتجي تشري. يعني انا ننصح الناس اللي قاعدين يشوفوا في ال live هذا ولا يشوفوا في les photos اللي رانا نحطوا فيهم عن طريق الصفحه تاعنا تاع حيدر كيدز ولا حيدر كيدز توب، باه الشيء اللي تعجبكم capturez وعاونونا بال capture كي تجيو عندنا لهنا المحل. ممكن كاين موديل نتوما ما تولوهولوش في الحانوت، حنا نعاونوكم ونجبدوه لكم، واللي تعجبو حاجة ما يطولش ويجي باه يلحق على la couleur و la taille ويدي حاجة اللي عجبته في الواحد. مفاجاه. عندنا ثاني هاد النوعية هذه تاع les robes هادو اللي جاونا تاع الجين، اللي راهم يخصوا المقاسات الكبيره. هادو المقاسات تاعهم راهم كبار، هام المقاسات تاعهم راهم يلبسوا من 10 حتى ل 14 سنه. هذه ثاني راهي نوعية مليحة و style، واللي يحب هذا ال style هذا راهو راح فيها trois couleurs. كاينه la couleur هذه اسمها الله، هي في الجين الخفيفه، الجين الخفيف هذاك المليح. هذه ثاني راهو اللي يحب ال style هذا راهو رائع، وال tissu تاعو راهو رايع، و la coupe ثاني راهي مليحه. هاي كيفاه تجي، اجبدها لما كذا يشوفوا، هاو كيفاه يجي ال tissu تاعها، يجي مليح مرخون هكذا باهي حنين. و les couleurs هام les couleurs، عندنا la couleur هادي ها هي هنا، عندنا la couleur هادي، وكاينه la couleur اللي تجي في ال clair. هادو راهم من 10 حتى ل 14 سنه. les tailles تاعهم كبار. ها les tailles تاعهم راهم يلبسوا، يعني la taille هادي من 10 ل 14 سنة راهي réelle حقيقيه. هادي ال prix تاعها راهو قداه حسبنا لها قبل ال prix تاعها، parce que هذه لحقت جديدة برك قبل برك وين طلعناها. رانا دوك نعطيوكم ال prix تاعها في ال live. في ال live هيه prix choc. هذه راهي ال prix تاعها راهي دير 370 الف، راهي حاجة مليحه، يعني la taille راهو يخص المقاسات الكبيره، حاجة top. و partagez لنا بارك الله فيكم هذا ال live هذا، خليو الناس بكل تستفيد. partagez لنا ال live هذا بارك الله فيكم. رانا والفنا الزباين تاعنا، راهم حنا سميناهم ملوك ال partage، ورانا راهم قاعدين ي partager بارك الله فيكم. رانا نشكروا الناس بكل اللي راهي تتفرج وتتبع فينا، وراهي قاعدة ت partager وقاعدة ت commenter وقاعدة تمد، يعني واللي يمد لنا سلبية رانا نتقبلوها، واللي يمد لنا ايجابية رانا نشكروه. حنا السلبيات رانا نحاولوا نعالجوهم في كل مرة. كاينه ثاني هذه اللي حطيناها بدينا بها تاع المانكا، هذا l'ensemble هذا اللي بديناه دركا به. هذا les couleurs تاعو كاين هذه la couleur اللي راهي في المانكا، وكاين في هذه المطارد هذه، وكاين في ال blanc، وكاين في ال rouge. ال prix تاعها 420. ال prix تاعها 420. وعلاه بديت لكم انايا بها؟ parce que قاعدة تمشي، وقاعدين الناس كي يدخلوا يلقاوها في المانكا راهي تعجبهم، لانه الحاجة كي تحط في المانكا راهي تمد الرونق تاعها وتمد الجمال تاعها خير من كيما تكون présentée في ال cintre تاعها. السعر تاعها قلنا راهو 420، والمقاس تاعها راهو من عامين حتى ل5 سنين، وراهي تحفة وراهي حاجة fort، يعني بالنسبة للعيد ولا حتى للمناسبات. هذه فيما يخص هذه الوحدة. كاين ثاني كاين حوايج اللي رايحين نعتوهم لكم، اللي قاعدين يمشيو وقاعدين يسقسيو ثاني فيهم عليهم الناس، وقاعدين يطلبوا في المقاسات تاعهم est-ce que موجودة ولا مش موجوده. كاين هذا ثاني حطيناه البارح، هذا رانا حطيناه في la page تاعنا، ممكن حطيناه في la page تاع حيدر كيدز ولا في la page تاع حيدر كيدز توب. هذا ثاني راهي المقاسات تاعو تعتبر متوسطه ومليحه، يعني من المقاسات المطلوبه. راهو من 7 حتى ل 10 سنين. تجي les liquettes تاعو trouée تاع skaï، وعنده les manches تاعو هكا في الخفيف، عندهم هاد la taille هذه لهنا. راهو فيه قلنا من المقاسات من 7 حتى ل 10. بونطالون تاعو هاو كيفاه يجي كلاسيك هكا في le lin تاع المليح هذا، هاو كيفاه يجي la coupe تاعو مليحة رايعه. les couleurs فيه في الروج، كاين في ال noir، كاين في ال blanc، و toujours على كل ما تبدل la couleur تبدل معاها البونطالون. هذا ثاني راهو يدير 420 الف، يعني السعر يعني بالنسبة للمقاسات هادو راهو يعتبر سعر مليح. وحنا رانا دائما ناكدوا نقولوا رانا عندنا الاسعار اللي من 75000 وطلع، يعني ب 75 تعيد، ب 100 تعيد، ب 120 تعيد، ب 150 تعيد، 195 تعيد، 200 تعيد، وانت طالع. والانسان واش يحب يدي؟ اللي يحب يدي من السلع اللي بالاسعار اللي رانا نذكروا فيها، يحب يدي من السلع اللي الاسعار تاعهم اللي قاعدين نهضروا فيها دركا. كاين ثاني دوك نزيدو نروحو نعملوا لكم جولة في ال côté اللي من هيه. هذا راهو دخلنا اليوم، هذا راهو دخلنا اليوم، هذا راهو يجي 3 pièces، عنده ال body هذا، وعنده la chemise تاعو اللي تجي هاي بالشكل هذا بالاشكال تسمى تجي هكا 3 كار. هاو البونطالون تاعو تاع الجين، وراهو من الجين المليحه، الجين المليح المرخون هذاك اللي ما يجيش يابس ولا حاجة تركيه، يعني قطعه نظيفة بربي ان شاء الله راهي تعجب الناس بكل. المقاسات تاعو راهو فيه من عامين حتى ل5. الالوان راهو فيه هذه الثاني اللي كنحطوها، فيه la couleur هذه ال brique مع الجين، فيه ال saumon وال vieux rose، وكاين فيه ال vieux rose رانا درك نحطوه، لانه هذا راهي من السلعة الجديدة اللي لحقت، حنا رانا قاعدين نحطو دركا في ال poste تاع الغداء. كاين ثاني، كاين هذا ثاني راهو من les modèles اللي قاعدين يمشيو. انني toujours نعت لكم الحاجة اللي قاعدة تمشي. هذا اللي يجي هكا pailleté، يجي اللي تاعو pailleté معاها skaï، تستقفل بال ceinture، وعنده ال bustier تاعو اللي يجي plissé، هاو تشوفوا فيه كيفاه جاي plissé مع البونطالون تاعو تاع الجين، فيه الموف، فيه الروج، فيه ال blanc cassé، هاو ال blanc cassé تاعو. المقاسات راهي فيها من عامين حتى ل5 سنوات. هذا ثاني راهو ensemble رايع، يعني اللي يفتش على حاجة انيقه ويفتش على حاجة تلفت الانتباه، يعني والناس بزاف اللي يجيو يقولوا لنا نفتشوا على حاجة هكا de spécial. هذا راهو يعتبر من les ensembles spécial اللي الناس تفتش تختلف فيهم شوية وتفتش تبدل بهم على الشيء اللي سبق، سواء الشيء اللي شراوه العوام اللي فاتوا ولا الشيء اللي موالفين يلبسوه لبناتهم. هذا ثاني راهو مليح. نروح لكم لل côté الاخر وبارطاجيو لنا، بارك الله فيكم، بارطاجيو لنا ال live هذا، خليو الناس تستفيد وخليونا دائما نفرحوا ونقولوا عندنا des clients كيتفرجوا les lives تاعنا راهم يبارطاجيو. حنا رانا دائما كي نخلصوا ال live رانا نفرحوا بال partage هذا ونقولوا les clients تاعنا راهم يتبعوا وراهم يبارطاجيو وراهم تسمى يحبوا الناس بكل تستفيد. يعني حنا ما نكونوش بخلاء وانتم ثاني ما تكونوش بخلاء، خليو الناس تستفيد. اللي يحب يجي يستفيد من هذه العروض هذه، يستفيد من هذه الاسعار، يستفيد من هذه السلع هذه، وحنا بربي ان شاء الله راه الشيء اللي علينا نديروه، حنا رانا نوفروا الشيء اللي نقدروا عليه وبالاسعار اللي نقدروا اللي تكون يعني طايحة مهما كانت. انتم تبان لكم ممكن كاين فئات تبان لهم باللي راهي اسعار، كاين اسعار هكا تقول لك هذه شوية زايدة، بصح راهي صدقوني راهي والله اسعار مدروسة واسعار يعني حنا رانا قبل ما نحطوها حتى نلقاوها باللي اسعار يعني minimum، بربي ان شاء الله تكون minimum. والشيء اللي نقدروا نديروه حنا دائما كي نحبوا نخفضوا ولا اللي كي يعطينا ربي القدرة باه نخفضوا رانا نخفضوا. راكم تعرفونا عندنا السعر اللي imbattable. فيما يخص هادو ثاني اللي قاعدين يسقسيو عليهم في la page، هادو les ensembles اللي تجيو لهنا تشوفوهم كيما هذا، ها هو لهنا، هذا تاع 75000 بيه بالشورت تاعو، المقاسات تاعو ثاني من عامين ل5. كاين هذا تاع الشورت تاع الجين 165000، المقاسات تاعو ثاني هذه بومبيلي، هذه دائما راني نقول لكم راهي من الشركات المخيره، يعني الشركات اللي المنتجات تاعها راهي لوكس في كلش، في الخامة، في المقاس، في ال design، في كلش. ها هذا راهو ثاني من عامين ل5. كاين هذا ثاني اللي يجي معاه الشورت تاعو، هذا ثاني احكم له تشوف الواحد تاعو. هادو اللي راني نجاوب الناس اللي قاعدين يهضروا لي يسقسيوني يعني في الخاص ويبعثوا لي الصور باه نقول لهم باللي هذا الشيء هذا راهو مازال، الشيء اللي نعت فيه بكل راهو مازال، باه نجاوب اجابه واحدة، لانه راهي الرسائل في الخاص راهي توصل يعني باعداد كثيرة، يعني ما نقدروش انا نجاوب، راني كل يوم نجاوب وفي ساعات متاخرة من الليل، لكن راني من المستحيل باه نجاوب كل يوم على كل الرسائل اللي تلحق. لكن كي تعود الاسئلة اللي فيها يعني موحدة راني نجاوب دركا في ال live، واللي يسمع ال live راه راح يلقى الاجابة على الشيء اللي راهو يطرح فيه. كاين هذا ثاني تاع 295 الف اللي يجي 3 pièces، هاكم تشوفوا فيه وراكم تجيو قاعدين تشوفوا فيه لهنا. هذا ثاني من اللي يحبوا الحاجة manches longues، هاي المقاسات تاعو ثاني راهي من 5 حتى ل 8، حتى ل 8. هذا راهو 295، صدقوني هذا راهو رائع وقاعد يمشي، وراهي نقول لك الكمية اللي لهنا في الحانوت يعني راهي الكمية الاخيرة. الكمية الاخيره. كاين هادو، كاين هذا ثاني، هذا اللي راهم قاعدين يديو فيه ثاني ويعجبهم. هاو يجي الشورت تاعو هكا في l'arrière، فيه les couleurs، فيه ال jaune، فيه ال bleu، فيه الموطارد. كاين هادو ثاني اللي يجيو à bretelles، هادو ثاني قاعدين يمشيو، يدير 120,000، هذا 175,000. هذا اللي به ثاني بالشورت تاعو يدير 110,000، هذا يدير 125,000. كاين هذا اللي بالشورت تاع الجين يدير 175. فهادوني قاعد نعاود فيهم، على بالي ذكرتهم في des lives خلاف، لكن راني قاعد نعاود باه نذكر الناس باللي راهو الشيء هذا مازال كاين. هذا تاع 110,000 ثاني، راهم يبعثوا الصور تاعو في الصفحة يمشي fort. وقاعد يمشي لنا. هذا راهو يمشي ما يحبسش، يعني نطمن الناس اللي ممكن مازالوا ما زاروناش ولا راهم يعني برمجوا باه يجيو يزورونا، راهو من عامين حتى ل5 سنوات ويدير 110,000، وراهو متوفر بالوانه، يعني كاين la couleur ال saumon، كاين المطارد، كاين ال vert، وراهو حاجة مليحة ثاني. اللي يحب يشري ويزيد معاه بوليرو ولا راهو مليح. نزيدو نعتو لكم ثاني هادو منا، هادو بكل راهم مازالوا كاين. هذا l'ensemble اللي به الشورت تاعو يدير 155,000. كاين هذا هاكم تشوفوا فيه 185,000، وفيه الالوان، يعني deux pièces، هام الالوان تاعو، هام الالوان تاعو. كاين هذا اللي حطيناه جديد وقاعد يمشي fort، راهو بالشورت تاع الجين، وهاكم تشوفوا فيه كيف داير، يدير 155,000. حطينا ثاني هذا، ممكن ما شفتوش من قبل في المحل، لكن حطيناه البارح، يدير 145,000. هاو الشورت تاعو كيف يجي، 145، وفيه les couleurs، كاين يتبدل في الشورت في ال bleu، كاين في الموطارد، وكاين في ال rose، هاكم تشوفوا فيه. كاين هادو ثاني les ensembles، هادو اللي مازالوا وراهم يعني الكميات الاخيره، يدير 185 الف هذا l'ensemble به بالسروال. كاين هذا اللي يدير 190 الف به بالبونطالون تاعو. كاين هذا يدير 180 الف به بالبونطالون تاعو. كاين هذا 175 الف به بالبونطالون تاعو، وفيه les couleurs، كاين ال rose، كاين ال bleu، كاين ال jaune، كاين في ال vert. كاين هذه اللي حطيناها قبيل برك، حطينا فيها deux gammes تاع les tailles. حطينا la gamme هذه الاولى اللي راهي 1 2 3 4، دير 180 الف، وفيها les couleurs، هاكم تشوفوا في ال grenat تاعها، كاين في ال vieux rose. وحطينا la deuxième gamme تاع les couleurs اللي هي تبدا من normalement راهي من 5 حتى ل7 سنوات ولا 8 سنوات. هذه ب 195 الف، هاو الشكل تاعها كيف يجي، وفيها deux couleurs. هذه la gamme الكبيرة فيها البيضاء وفيها ال rose. هذه ثاني راهي متوفرة حاليا لهنا في المحل تاعنا تاع la rue de France. وعندنا هذا الموديل هذا ثاني اللي تجي شغل روب معها ال gilet تاعها ب 195 الف. هذه راهي فيها المقاسات من 9 شهور حتى ل 24 شهر، وراهي تحفة هذه ثاني. يعني دائما نذكر باللي هذا ال tissu هذا اللي يجي troué هكذا راهو toujours à la mode، يعني عنده مده هو يخدم toujours à la mode، يعني la mode تاعو راهي ما راحتش. وعندنا حوايج بزاف. عندنا هذه، toujours نعت للناس باه يعرفوا واش اللي كاين والشي اللي مازال. هذه la robe تاع 135 الف ثاني راهي مازالت وقاعدة تمشي، وكل ما تخلص نشارجيو منها. عندنا هذه تاع 175 الف ثاني راهي مازالت ورانا نشارجيو منها. عندنا هادو اللي فيما يخص تاع 95 و85 معاها ال sac تاعها، وهذه تاع 130، هذه اللي تجي à bretelles وتقدروا ديروا معاها بوليرو. عندنا les boléros ثاني راهي مازالت. عندنا هذه اللي من فوقها ودوك يهبطها ينعتها لكم تاع 95 الف ثاني تمشي fort. وعندنا لهنا في ال nouvelle ولا عندنا في la rue de France، ويجي معاها un boléro soit blanc ولا بوليرو في ال rose، راهي من عامين حتى ل5 سنوات دير 95,000. عندنا تاع الاولاد، هادو حطيناهم مؤخرا برك، راهم des ensembles يجيو 3 pièces. عندنا le gilet هذا تاعهم، وعندنا ال body يجي manches longues، وعندنا البونطالون تاعهم هاو كيف يجي style sport هكذا. المقاسات تاعهم راهم فيهم من عامين حتى ل5 سنوات. السعر تاعهم راهو يدير 145 الف. هادو اللي يحب كما نقولوا وما يصلحوا للعيد، يصلحوا لما بعد العيد، يصلحوا كما نقولوا باه يديبريو الاولاد نهار العيد، حاجة مليحة ثاني وقطني و premier choix. عندنا هذه ثاني la robe اللي راهي تقريبا راهي رايحة تخلص، دير 110,000 بها بال sac تاعها، هاكم تشوفوا فيها الموف، فيها ال saumon، فيها ال vert. المقاسات ثاني تاعها فيها 1 2 3 4، راهي مليحه. المهم عندنا هادو les robes اللي يجيو شوية فيهم المقاسات كبيره، هاهم لهنا هادو. Le style هذا يدير 165 الف. عندنا le style هذا يدير 195 الف معاه البوليرو تاعو، ثاني قاعدين يمشيو. كاين ناس بزاف يحبوا le style هذا وقاعدين يديو فيه. باه نزيدو نعتو لهم، ممكن الناس مازالت ما زارتناش ولا اللي زارونا ممكن ناويين يزيدوا يرجعوا، نقولوا لهم راهم مازالوا كاينين. عندنا les chemises وحدهم، ها كيما la chemise هادي à carreaux، هادي دير 120 الف. كيما هادي راهي دير هاي كيف تجي الشكل تاعها، فيها les couleurs، فيها هادي اللي في ال marron، كاين هادي اللي تجي ال bleu ton sur ton، تسمى ال bleu في ال bleu. كاينه هادي دير 65 الف، هادي ها هي. كاينه هادي دير 75 الف. كاينه هادي la carreaux تاني manches longues دير 75 الف. كاين 85 الف، وكاين اللي يخلصوا وكاين اللي رانا قاعدين نشارجيو، كل ما يخلصوا نشارجيو. يعني باه نطمنوا الناس كي يجيو لعندنا، كاين حوايج اللي رانا نشارجيو فيهم، حوايج اللي يخلصوا نحطوا فيهم جديد. كيما القش هذا تاع الاولاد، هذا كامل راهي الاغلبية مازالت كاين. صح des modèles خلصوا، كاين des modèles اللي راكم قاعدين تجيو للحانوت تسقسيو على les tailles تاعهم ولا خلصوا، لانه صدقوني رانا حطينا كميات وحطينا كميات وحطينا des modèles بزاف، لكن يعني التوافد تاع الناس، ونشكروهم بالمناسبه، نشكروا كل الناس اللي راهم قاعدين يتوافدوا علينا لهنا في la rue de France ولا في ال nouvelle ville، راهم قاعدين يشريو. يعني الناس الحمد لله راهم بكل كي يدخلوا لهنا راهو اللي يلقى غرضو كامل قاعد يشري. يعني قاعدين يجيو من مناطق بعيده، من خارج الولايه، من الولاية راهم قاعدين يشريو. احنا الشيء اللي يخلص رانا قاعدين اللي يخلص راه نحطوا في بلاصتو حاجة جديده، والشيء اللي مازال رانا قاعدين نشارجيو، à chaque fois يخلصوا نزيدو نشارجيو. بالمناسبة دركا قبل ما باه الناس ممكن بالك ما نطولوش عليهم، احنا اليوم راهي عندنا بضاعه، خلينا من الشيء هذا اللي نعتناه اليوم. كاين عندنا اليوم بضاعة راهي وصلت جديده، بضاعة بقوة بربي ان شاء الله، راهي وصلت وبكميات ومتنوعه، فيها ذكور، فيها بنات، فيها الاعمار الصغيره، فيها المتوسطة وفيها الكبيرة. احنا بربي ان شاء الله راهي البضاعة هذه رانا استلمناها اليوم قبل قليل برك، يعني راهي في المستودع. وهاد البضاعة احنا كي توصلنا جديدة راهي لازمنا حتى نفرزوها وحتى نجبدوها ونحطوا، تسمى الذكور وحدهم، الاناث وحدهم، الاعمار الصغيرة، الكبيره، ومن بعد نوليو نشوفوا les factures تاعها باه نديروا لها الاسعار. احنا المهم بربي ان شاء الله اليوم مساء، يعني نقولوا 8:30 9، الى كان قدرنا وخلصنا الفرز تاعها رانا نديروا لكم، نزيدوا نديروا لكم اليوم live بربي ان شاء الله مفصل كما عهدتوه من عندنا، ونعتوا لكم فيه هاد البضاعة هذه باشكالها، بالوانها، مقاساتها، ونعرضوها عليكم اليوم. اذا كان يعني خلصنا في اوقات متاخرة باه ما نزعجوش الزباين تاعنا، يعني ما نديروا لهمش live في وقت متاخر، ممكن كاين فيهم اللي يكونوا غلبانين، كاين اللي يكونوا ماهمش على اتصال بالنت، نخليو ال live ممكن الغدوه ولا نديروا لكم ال live فيما يخص الجديد اللي لحق اليوم اللي مازلنا ما نعتناه لكمش. يعني هذا الشيء اللي نعتناه لكم رانا juste quelques articles برك حطيناهم، هذه هي. وما تنساوش تبارطاجيو لنا هذا ال live هذا. انا ماذا بيا دوك كي نخلص هذا ال live هذا نلقى ال partage طالع كما تعودنا من عندكم. والجديد راهو مازال يزيد يلحق، يعني موش هذا اليوم اللي رايحين اللي لحقنا اليوم، رانا مازالت عندنا وشيه، عندنا مشكل باه يزادوا يفهمونا الناس بهذا. كاين مشكل في الشحن راهو قاعد يتاخر شوية لعدة اسباب، يعني اسباب متعددة، يعني اسباب هنا في الموانئ نتاعنا تاع les ports، ولا اسباب في الطريق، ولا اسباب في تركيا اللي هي كينوضوا يشحنوا، راهو قاعد يتاخر شوية على المعتاد. كان يحكم بكري 10 ايام و12 يوم و15 يوم، لكن درك راهو عاد يتاخر لفوق ال 20 يوم وممكن شهر. حنا راه موش في يدينا، حنا رانا قاعدين نبعثوا في الجديد، قاعدين ننوعوا، قاعدين نجتهدوا، لكن حنا رانا دائما راهن الشحن. يعني الشحن كيعود سريع البضاعة توصل سريعا ونحطوها سريعا، كيعود الشحن بطيء ولا قاعد perturbé يعني متدبدب، حنا رانا نمشيو مع التدبدب تاعو، يعني ما باليد حيله. حنا نتمناو دائما الافضل في كلش، في السرعه، في التنوع، في كل شيء، لكن قضية الشحن والوقت نتاعو رانا نكونوا في يد الشحن. هذه هي. المهم تبعونا برك في الصفحة تاعنا تاع حيدر كيدز والصفحة تاع حيدر كيدز توب، وبربي ان شاء الله رانا نجيبوا لكم top de top، وبربي ان شاء الله الاسعار ثاني راهي تكون top مهما كانت، يعني مختلفة الاسعار، يعني اللي طايحة واللي طالعه وكذا، لكن رانا دائما نكونوا في المستوى، وبربي ان شاء الله نحاولوا نكونوا دائما في المستوى تاع الناس، ونكونوا نقدموا السعر والجودة وال article والخامه نظيفة قدر ما نستطيعوا، ونديروا الاسعار اللي يعني بربي ان شاء الله تكون في متناول الجميع. وانتظروا منا بربي ان شاء الله live، يعني قلنا اليوم هذا المساء ولا غدوه، يعني لما قدرناش نديروه غدوه نزيدوا نعتوا لكم فيه الجديد اللي زاد الحق اليوم اللي رانا استلمناه. ومازلنا ما فرزناش، وبربي ان شاء الله راح ينال الاعجاب تاعكم وراح يكون في المستوى، ودائما معكم بالجديد، ودائما كل يوم الجديد. وحتى ولو ما درناش live رانا نحطوا في الجديد. ومرحبا بكم عندنا هنا في la rue de France وفي ال nouvelle ville. ونشكروا الناس بكل اللي راه، نشكروا الناس déjà اللي تبعتنا درك في ال live هذا، واللي رايحة تتفرجوا من بعد، اللي ممكن ما لحقتش باه تفرجوا معنا live. وبارطاجيو لنا ال live، رانا دائما نقولوا بارطاجيو لنا ال live وفرحونا بال partage، خليو الناس بكل تستفيد. وان شاء الله حنا ثاني رانا نحاولوا كيف نفرحوا كل الناس بالسلعه المليحه، بال qualité المليحه، بالاسعار المليحه بربي ان شاء الله. حتى ان شاء الله الا كان عيشنا ربي حتى الليلة الاخرى اللي قبل العيد. ونشكركم ان شاء الله، وان شاء الله رانا دائما في تواصل معكم ب les lives وبالجديد، وتبعونا برك. وان شاء الله رايحين يعني ندخلوا الفرحة يعني الشيء اللي يرضي الجميع باذن الله. وهذه هي، وان شاء الله نتلاقاو في live اخر، والسلام عليكم.